أستاذ محمود سريعا لأن الوقت ربما يداهمني وأنا كنت أتمنى أن يطول الوقت معك. قطر ودور قطر المتعاظم في ليبيا، تحدثت عن أنه شارك في درع الجزيرة، ولكن من المتضح أنه وكأنه لا يعترف بحق البحرينيين في التظاهر وحرية التعبير، لكنه كفله فقط للشارع الليبي. لا، هي يعني قضية البحرين للأسف يعني هي مسألة خلافية. قطر عضو في مجلس التعاون الخليجي الذي أخذ قرارا بدعم الحكومة البحرينية وأرسل قوات درع الجزيرة، وبالتالي هي التزمت بهذا القرار كعضو في مجلس التعاون الخليجي، وباعتبارها أسرة مالكة مثل الأسر التي يتهددها ربيع الثورات العربية، إذا كانت البحرين أو السعودية أو الكويت أو غيرها، يعني لا أحد بعيد. هل تتوقع أن يهدد قطر الربيع العربي؟ الربيع لابد أن ينال كل المناطق، يعني مسألة لا جدال فيها، وإن تأخر في بعضها نظرا لإجراءات ونظرا لحمايات وتدخلات خارجية وغطاءات دولية ربما، إلا أنه سوف يصل لا محالة. أشكرك جزيل الشكر الأستاذ